زوج 12؟ اي زوج على 12,000 ذني. وهذا التار؟ تار ب4. وذني الباقيات الحمر والجوزي اي زوج ب 12,000. نعم. واني ممنون منك الغالي. خادم حبيبي. الوقفة الخاصة بالحمام سوق الكسرة، لا تنسونا بال like والاشتراك، ربي يحفظ الجميع. قناة محمد TV. فقط في حل ذني على 35,000. حمر حلوات مثل ما تشاهدون. وين الطير حبيب بلا زحمة عليك؟ 7 البور. 7 البور. هذني طيرة ب7 البور. شلونك حبيبي؟ وردة هلا عمو. حمر مال صيد ذني تك ب8، الزوج ب15. حمر مال صيد اي تك ب8، الزوج ب15. ايش عندك هنا حبي؟ خوته وتور. على ايش قد الزوج؟ تك ب 5000. هنا اي تك على 5000، خوته وتور. طواير جلدات فرخ ذني حمر. بالزعفرانيه. طيرا بالزعفرانيه. ذني طيرا بالزعفرانيه. زوج على 15. زوج على 15,000. وهلا ولد منطقتي الطيبين حياهم الله. عرايس ذني زوج على 25,000. ايش رايك يا ولد؟ زوج على 25,000. داويات ذني عرايس. 3 طواير 3 فحله. صاحب بثوث. ان شاء الله بالسعر تتمناه حبيبي. مرزوق ان شاء الله اخوي. طول عمرك حبيبي. ليش رايك يا اسماعيل؟ يابا اشتروها للغوالي اصدقائنا الطيبين ربي يحفظهم. منورين شباب. like يابا واشتراك. حياهم الله. زوج على 60,000 ذني بيعه وحده. رمانيات وبيتنجانيات ورصاصيات وكعكلات اخواننا الاعزاء. 5 زواجه. شلونك اخوي؟ شلون صحتك حبيب قلبي؟ حياك الله يا ذهب. هنا اخونا الغالي منور من عشاق التور. الله وديك. زوج على 60,000 بيعه وحده. هاي الصفرة نهايتها 30. بس تحاجيل مو شراوي؟ بس تحاجيل. بس تحاجيل هاي الصفرة. وذني الشوامل ب 75. شوامل محجلات ومكعكلات 4 ب 75، طيرة وفحل وياهم بناتهم مخاليف. شوامل ب 75,000، طيرة وفحل وياهم بناتهم مخاليف. وهاي الصفرة بس تحاجيل ب 30,000 نهايتها. وربي يرزقك يا غالي. على ايش قد الزوج؟ الزوج ب8. زوج ب8 هاي الزواجل، تك ب4. زوج ب8. وهذا الهومر. هاي ب10. تك طيرة؟ هاي ب10 تك طيرة وحدها هومر. وهذني الزوج على 8 تك ب4. تسلم حبيبي. هذا مفوض. ليش المفوض؟ هذا ب10,000. هذا ب10. تسلم يا غالي. الله يسلمك. تعبناك حبيبي. لا حبيبي. هذني بيعه وحده على 15,000 رمانيات. بيعه وحده الزوج على 15,000. بيعه وحده الزوج على 15,000. طيور حلوات مثل ما تشاهدون. وهذني على 20. حبريات ورصاصيات. الزوج على 20,000. امهات عيون سود. هذني على 20,000. وهذني على 15,000. هذني على 8. هذني الزوج على 8,000. امهات عيون البيض بزارق. الزوج على 8. سوق الكسرة لسه أني اخواننا الاعزاء يفتح من الساعة 5 لحد الساعة 11 بالليل، وبخدمة الطيبين جميع ايام الاسبوع. هذني الزوج على 20 لرافل. لرافل الزوج على 20,000. هذني لرافل الزوج على 20,000. هذني على 20. هذني على 8. وذني على 15. وذني على 20. ذني البصاروة ب10، التك ب5. تك على 5 ذني البصاروة. زوجين 10. محل سيد نمير الغالي او جمباز سيد نمير. حياك الله سيد، شلون اخبارك؟ الله يحفظك. عين سيد. ذني 45. العدد 45. جلدات فرخ وابو غريب. قفل سعرهن 16. لعيون زايد بيهن. زايد بيهن طيره. لك طيره زايدة. لعيون محمد تيفي 15 نهايتهن. ربي يحفظك حبيبي. الله يخليك تاج الراس. قفل على 15,000 العدد 45. على المطيار. على المطيار. مطيار ذني اخواننا الاعزاء. وربي يرزقك يا غالي. انت الغالي حبيب قلبي. اتصلوا برقم سيد نمير ما يقصر وياكم. الله يحفظك. رقم تليفونه موجود بالوصف. مو بذني اخواننا الاعزاء احتمال ينباع لان تعرفون سوق يدبر لكم شو تريدون انواع الحمام يجيب لكم. شو تريدون يجيب. خدمتك حبيب قلبي اخوي الغالي سيد نمير. ايش عندك بعد عيني؟ عندي ذني فحل 10 فحل. العدد 10 ذني ولايف؟ ولايف. نعم. بالبياع بالمعالف. اي. سعرهن على 20 ولعيونك 18. زوج على 20 قفل على 18. سالم عيونك سيدنا الغالي. ربي يحفظك حبيبي. الله يحفظك. في لك سيد محمد العلي. شو محضر لنا مفاجأة اليوم سيد؟ هاي الشعلة باصفر. خوش طيرة حلوة؟ طيرة حلوة امهات حجال. ربي يحفظك الغالي. هنا بالله خلينا اياها هنا بهاي البرج. هاي طيرة. عاشت ايدك حبيبي سيد. شلون سعرها؟ 15. هاي ب 15,000. وجدا نتشكر منك سيد نمير الغالي. like ومشاركة لمحمد يتعب والجوباري الله وكيلكم. like واشتراك ما يتعب. ما يخسر شيء. ما تخسر شيء والله. ينقص من فلوسه؟ لا والله. حياك الله سيد. حبيب قلبي محمد تاج. ايش قد انت تنطي لايكات؟ ايش قد امانة الله. يخلص فلوسك؟ لا والله. تقعد الصبح تلقى المحفظة ناقصه؟ اي والله صحيح. حياك الله. حبيبي محمد تاج الراس. مرتب انت سيد نمير غالي. انت المرتب اخوي العزيز. عيوني عيوني سيد تاج الراس حبيب قلبي محمد. زوج على 7000 ذني التور. اي زوج على 7000. ليش هذا؟ تلقيط اي زوج على 7000. تور رصاصيات ذني 3 ب 40,000. رصاصيات ذني 3 ب 40,000. 3 ب 40,000 ذني. زوج على 15,000 وبيهم مجال. يم الحج الطيب ابو احمد اختصاص بالمساكي ربي يحفظك حجي. زوج على 15,000 وبيهم مجال هذني المساكي. سطح شذاري ذني على 30,000. شذاري ذني زوج على 30,000 بيعه وحده. رس واحد. رس واحد ذني. قشم حلوات. قشم وحلوات ذني. زوج على 30,000. هاي تك على 25,000، الزوج ب 50. تك على 25، الزوج ب 50. ذني رمانيات باذنجانيات بيها رفوت رعاشات. زوج على 50,000. تك على 25. شذريات ذني مكعكلات رعشه فول ذني 125,000. طيره وفحل. رعشه فول ذني يسموهن. امهات عيون البيض قزاز. عيونهن قزاز هذني يسموهن امهات عيون البيض. شذريات مكعكلات. طيره وفحل زوجات 125,000. هذني زوجهن ب 40,000. زوجهن 40,000 ذني. هذني زوجهن 40,000. هاي واحد همية. هاي واحد همية. رخته بحمامي هاي؟ رخته بحمامي. ها؟ بنت رمانيات. طويرنية. ما شاء الله كلش حلوة رعشة فول. الرافل ذني بيعة واحدة على 15,000. بيعة واحدة على 15,000 ذني الرافل. هذني ب 50,000. هذني زوجهن 50,000. رافل بالا السوريات. زوجهن 50,000 ذني. محل اخونا الطيب ابو فهد، تعالوا له ما يقصر وياكم. هذني 100,000. أراف القشم درجة أولى. بيضات. أراف القشم. هذني 100,000 نهايته. حبريات ذني رعاشات عيون بيض. بيضات ذني ب 40,000. هذني ب 40,000. كسره ورعشه شاهد اخواننا الاعزاء. حبري رس قديم هذا بعيون البيض. أراف القشم الزوج على 50,000 ذني. الزوج على 50,000 هاي الأرافل قشم. وذني رمانيات باذنجانيات فيهم بحامر كلهم رعاشات فيهم كعكلات فيهم ما كعكلات. اي تك على 25,000 الزوج ب 50. طيور حلوات مثل ما تشاهدون. فقط بحل ذني طيرا بالوشاش على 35,000. عدد 60 عدد 60. بيعة واحدة على 35,000 فقط بحل طيرا بالوشاش. سطح تور عدد 32 العدد 32 طواير فحل طيرا ببغداد جديدة ذني. محل اخونا الطيب مصطفى الملكي، تعالوا له ما يقصر وياكم، ورقم تليفونه موجود هسه راح يرد لكم اياه. هذني على 8,000 واللي يجي من طرف ان شاء الله ما يقصر وياه. حبيبي مصطفى الذهب، تور حلوات مال مطيار. عيني ذني مصطفى حبيبي، هذني عم سطح كلها عين السوداء. اي هذني الزوج 12، هذني الزوج على 12,000. بزارق ورمانيات وبصافر وحبريات بيتنجانيات، ايش قد عددهن؟ ما حاسب بال 35. هذني بال 35 طير. هذني على 12 وهذني على 8. تور ورديات هذني 150,000 وذني ايضا 150,000. تور ورديات طيور حلوات مثل ما تشاهدون، full رعشه full مواصفات. يما اخونا الطيب مصطفى الملكي، تعالوا له ما يقصر وياكم. هذني هنديات قشم، هذني هنديات قشم درجه اولى. على ايش قد حبيبي؟ هذني ب 75. هذني ب 75,000. هنديات قشم ما مكعكلات، طيره وفحل حلوات مثل ما تشاهدون. السلام ورحمة الله. فحل اشعل، اثنين الرابطة واحدة خوات. هذني 100، هذني 100,000 full رعشه، رمانيات مكعكلات، رمانيات مكعكلات ذني full رعشه، طيره وفحل حلوات مثل ما تشاهدون. شاهدوا اخواننا الاعزاء. بيت ذني؟ هذني ب 75,000. ذني ب 75,000 full رعشه، طيره باصفر والفحل بيتنجاني. ملكي هذا بيش؟ هاي طيارة مقلوبة، هاي سعرها 150. هاي 150. بنت رمانيات؟ بنت رمانيات هاي 150، طيارة مقلوبة. رقمي 077 00 677 485. تحياتي لك حبيبي مصطفى، ربي يرزقك. قمرليات ذني شادات، بيعة واحدة على 35,000. قمرليات شادات، بيعة واحدة على 35,000. فين شكمتك اشعل بسود. وين يطيران ذني؟ طالبية. ذني يطيران بالطالبية. على ايش قد حبيبي؟ على 25. زوج على 25,000 فقط بحيل. ايش قد عددهم؟ 30 فقط. العدد 30. العدد 26 بس طواير. طوايرها الفوق. 25. على 25000. ويا على 25000. هاي الطواير وهاي الفحله على 25000 بيعه واحدة. الرافل الزوج على 30000. اي تكبه 15. اي تك على 15000 الرافل. ما الله والديك حبيبي. زوج ب 30. مصطفى الغالي، شو الاخبار؟ مساء الخير والعافية. حياك الله. خبير الحمام الزاجل العم الطيب ابو صفاء، شلون الصحة؟ الله يحفظك وعينك. على ايش قد ذني؟ ذني على 15. هذني ب 15000. ذني مشجرات. زواج المشجرات. زوج هنا 15000. وذني حبيبي. هذني الماشيات ب 20. طير فحل زواج الماشيات. زواج الماشيات. هذني ب 20000. اي تك ب6، زوج ب 12. هاي الزواجل تك ب6، زوج ب 12. زواجل الزوج على 12000. انواع الحمام الزاجل محل العم الطيب ابو صفاء. والعسليات الزوج على 15000. الزاجل الاسود، الابيض، التشيني، الحمامي، البخاري تك على 6، الزوج ب 12. العسليات الزوج على 15000. هاي هنا الزواج، الزوج على 12000 والزوج على 15000. العسليات الزوج على 15000. ذني طواير وفحل حازلهم بالخانات. ذني طيره وفحل، وذني ايضا طيره وفحل، ذني طيره وفحل. زواج العسليات عازلهم بالخانات. شاهد اخواننا الاعزاء. حبيب ذني المشجرات هذني ب 15. هذني ايضا ب 15000. زواج المشجرات. كارين انجليزي. بيضات؟ اي بيضات. زواج الكارين انجليزيات. هذني ب 35. هذني ب 35000. هذني ب 35000. زواج الكاري. هذني بيت زوج عمو. هذني ب 20. زاجل بخاري وطيره قلمين حماميه. زواج المصريات ذني كاري بيت ذني. هذني ب 30000. بيت زوج ذني. هذني ب 30000. نهاية ال 25. امريكيات. زواج الامريكيات ذني مكعكلات طيره وفحل. اريد اني بيضا طيره وفحل حلوات مثل ما تشاهدون. زواج الامريكيات ذني مكعكلات. حبيبي عم ابو صفاء، واللي يجي من طرفي اهلا وسهلا بيك، والله ما نقصر وياها ونورتنا اليوم، جيتك عزيزه علينا حلوة. حياك الله عم ابو صفاء. طيب الله يحفظك وليدي، الله يعطيك الصحة والعافية. الله يخليك، 100 سنة بيك. وانا خلق ما عندي شوية، ما دا اطلع وما قاعد اجيب، ما دا اطلع اجيب حمام من هذول الحمامات الزينات للولد امير شغلات، وانا بخدمة الولد، وخاصة من يجي من طرفك انا ما اقصر وياه والله. الغالي عم ابو صفاء، بدول عينك، اللهم ربي يحفظك. تحياتي لك وللعائله الطيبة. اشكرك بدول عينك، اللهم ربي بالتوفيق يوفقك الله. وانا بخدمة الجناية، يحتاجون انا بخدمتهم من اي طير، اي نوع الحمام الزاجل المخفي انا احضر له اياه، يجيني طير موجود عنده ادبر له اياه من جماعتي الجناية. شكرا جزيلا. اخواننا الاعزاء، نرجو المعذره، نعيد ونكرر، ما عنده تليفون نهائيا. تحياتنا لك، ممنون عمو. حماميات ب 30، ارافل بحمامي، والارافل باصفر ذني فتوله وكعكوله ب 40، وهاي البسود هاي ب 20 نهايتها، ارفليه بسود. حلال الحج الطيب ابو علي، تحياتنا له. هلا وعمو حبيب قلبي يا ورده. ذني ب 50000، ارافل قشم. هذني ب50,000. أراف القشن زوجهم 50,000. زوج على 30,000 ذني tidy و golden. زوج على 30,000 تيديات و golden بيهن. وهذني ب35,000 اخواننا الاعزاء. اراف القشم ذني ب35,000. هذني ب35، وهذني مثل ما قلنا لكم ذني ب50. زوج ب15,000. هذني الحمر الزوج على 15,000. تك ب8، الزوج ب15. تك ب8، الزوج ب15. هلا يا وردة حبيبي، هلا عمو حبيبي. زوج على 75,000. أراف القشم ماكو من قار ذني اخواننا الاعزاء. هذا غوالي بين مكعكلات بين ما مكعكلات. ابو ليث الغالي، حكمة الغالي منورنا. وابو ليث الذهب اليوم ما عرفت ابو ليث ابو الحلوين. بدوي اليوم طالع. حياك الله. عيني ايش عندنا اليوم؟ هذا مصراويات. على ايش قد؟ على 15 ليك. هذني ب 15,000. عيني هذني بيد ذني. وذني تارو زرقاء. اي تك على ايش قد؟ تك ب5 مو؟ اي تك ب5. والزواجل؟ هم تك ب5. هذني التك على 5 الزواجل. اي وهذا ابو ليث الغالي تعالوا له ما يقصر وياكم. مرتب. حياك الله. احنا من المتابعين. تشرف فيك اخويا. حياك الله. حكمة الذهب منورين. منور ابو جاسم. جوازي وصفر على 16,000. عيني وال silver بيش؟ silver silver ب5. وهذا الارفلي 7. الارفلي ب7 وال silver ب5. وذني جوازي وصفر. الى هنا نصل الى نهاية الفيديو. اذا عجبكم الفيديو لا تنسونا بال like والاشتراك.